السلام عليكم البنات، مرحبا بكم في قناتي قناة تحديات المرأة العاملة سمي سارة. اليوم جيتكم بوصفة لاباط اللي نديرو بها لي بيتزا، لي ميني بيتزا و لي سوفلي. هاد لي 3 روسيت نديروهم افيك اون سول بات وتخرج لكم مروعه. الوغ هاد الوصفه واش نسحقو 2 كيسان ونص فرينه، نسحقو ملعقه كبيره تاع خميره الخبز، نسحقو ملعقه صغيره تاع السكر وملعقه صغيره تاع الملح. نخلطوا هاد النواشف كاع كيف ونسحقوا كاس حليب دافي. ودوكا نسحقوا حبه بيض، نسحقوا الزيت، نسحقوا 2 مغارف كبار تاع الزيت. وهنايا نرمي شويه حليب بالتدريج. هنايا اللي حبت تضاعف الكميه تضاعف، انا هنايا درت لكم برك باش تشوفوا، وكنت اونتر طون درت كميه واحده اخرى باش ندير لكم كاع الوصفات. هانيك ما تكونش لاباط يابسه بزاف. وانا كيما قلت لكم دائما في العجائن تاعي كي نكمل ما نعجنهمش ديريكتومون بيدي، نحطهم ساشي اون بلاستيك نكون بللته شويه. نرمي هنا لاباط تاعي، هذه عجينه صغيره درت نسحق غير تاع هكذايا، نبللت لاباط تاعي نحطها هنايا نغلق الكيس تاعي بيان سور فو با يكون مثقوب. هاي ليك هنا ما استعملت كامل الحليب تاعي ونعجنها. اونتر طون لاباط تاعنا راهي تطلع. واش ندير؟ حكمت بصله كبيره قليتها شويه زيت، بعد ما طابت لي خليت شويه تاع البصل في هذيك المقله، طيبت فيها لي زيسكالوب ورميت لها شويه لي شامبينيون هنا لداخل، قاعد اختياري. هذه واش نديرها من الفوق، لي شامبينيون درتهم مع هاد لي زيسكالوب، درت لهم شويه فلفل كحل شويه موطاد وطيبتهم مليح. واللي حبت تفاصيل اكثر تاع لي زيسكالوب نحط الرابط في صندوق الوصف تاع لا تورت، هي تشبه لها بريسك لا ميم شوز، عندها بالتفصيل الممل تاع هاد كيفاش نحضروهم. بعد ما طابوا لي زيسكالوب حطيت لا فيوند هاشي تاعي طيب في هذيك المقله، تبلت هذاك شويه فلفل الكحل شويه سنينه توم. عندنا معدنوس، عندي شويه طون. ودوكا هنايا واش ندير؟ هاد البصل اللي نسحقو في الطماطم. انا عندي الطماطم هنايا كيجيب لي طيبتها كاع على خطره ونجبد واش نسحق. فوالا هذيك نرمي هنايا واش نسحق باش ندير بها لي سوفلي ولي بيتزا. ندير صلصه الطماطم، فوالا ندير واش نسحق. هذيك صلصه الطماطم تاعنا ندير لها هذاك البصل اللي قليته، باسكو يمد كي تقليه يمد بنا، يخرج بنا مليحه داخل هذيك صلصه الطماطم. فوالا ندير لها مغرفه سكر باش تنقص لها هذيك لاسيديتي، تنقص لها هذيك الحموضيه تاعها. ندير لها مغرفه سكر، مغرفه ملح، 2 مغارف كبار تاع الزيت، قيس 2 مغارف كبار تاع الزيت. عندي هنايا قيس 2 سنينات توم، فلفل كحل،
الزعتره ونخلي شويه من الاخر ونخلط كاع هادوما ونخليها طيب. هاي ليك لاباط وتوسيت لا فارين، نحطها د كوتي وندير هذيك اللي خدمتها معكم، ندير هكا لا فارين هنايا. بللت شويه يدي باش نحبط كاع العجينه مع بعضها وما تلصقليش هذيك العجينه في يدي. هدايا هي تجي اون بات خفيفه، دوك نديرها لا فارين كاع من الفوق ونخدم بها. فوالا هايليك. قلت لكم انا كنت ضاعفت الكميه، معناتها درت 3، هذه درتها معاكم باش تشوفوا المبتدئات باش المبتدئات ما ديرش بكميه كبيره، دير بكميه صغيره. تقدري ديري حتى هذه الكميه تقدري ديري حتى 3 كيسان فرينه، انا درت 2.5، تقدري تروحي حتى 3 كيسان فرينه. تدير لك سوا كاس حليب، حوالي كاس حليب. لا شتي كاس حليب ما كفاكش زيدي الماء، زيدي لها الماء. هايليك فوالا. دونك هادية ندير بها لي سوفلي ولي ميني بيتزا. حلها رقيقه، شوفوا شحال شابه هذيك لاباط. الوغ لي سوفلي تقدروا تحلوهم بغرافيه ان بون ولا حبيتو. هايليك شوفوا شحال تعطيكم الطوع. فوالا انا ناخذ هدايا نخدم به لي سوفلي. اللي ما عندهاش تاخذ غرافيه ان بول والكوب هذاك لو بول. هذه خصصتها البيتزا وميني بيتزا وسوفلي، سورتو على جال لاباط. وهادوما ما كان واش ندير بهم لي ميني بيتزا. دونك ناخذ هدايا وندير هكايا. وكنت درت معكم ديجا دي كيش بلا بات فيتي بالطوماطيش. الوغ هادوك تلقاوهم في صندوق الوصف مع من درتها بلا تورت. هاي ليك غادي نواسيها برك، نحلها برك شويه هكا. واسيتهم بلا تورت تاع الدجاج، تلقاوها في صندوق الوصف. بون انا درتها لا تورت، مي هذيك لا بات فيتي درت بها ومعك تشوفوها. وكاش نهار ثاني ندير لكم نخصص لكم نهار تاع غادي نحيها كاع هذيك، غادي نعاود نخليها تخمر تريح شويه هكا، نعجنها شويه هكايا ونخدم بها. الوغ هنايا نحلها برك شويه هكا بالطول، نعطيهم الشكل تاع لي سوفلي. هاي هذيك لاصوص بيتزا اللي طيبتها قبيله مع. دونك نحكم شويه فيونداشي، نحلها شويه هكا بالطول، نحلها بالطول كيما هذه حليتها بالطول. نديرهم خاص كيف نحكم هدايا، نسحق ان بينسو تاع الماء، ندير لها شويه تاع الحشو تاع فيونداشي. دونك هنايا ندير كاع كل وحده واش ندير لها. ندير لها شويه تاع طماطم هكا من الفوق، ندير هنايا شويه ماء ونغلق. هاوليك ونحطهم
نستناو. اللي حبت دير لها بلا فوشات هكايا باش يجي منظر اونكور شباب اونكور بلوس، تقدر ديرها هكذايا هذا باش يجي المنظر شباب. هذاك الصفار بيضه تاع قبيلات دوك بيه لي ودرتلو من غير فاتح حليب، نخلطهم مليح. صفار البيض درتلو من غير فاتح حليب هنايا، وندير به كاع لي سوفلي تاوعي هادوك. وندير لهم زيتونه هنايا وكحله. الوغ دو بريفيرونس هذاك الزيتون الصغير، انا ما عنديش زيتون صغير، فوالا من الاحسن نخيروا هذاك الزيتون الصغير. هاوليك دوك نديروها في الفرن طيب. نزيد نحلها هي تان هايليك، نديرو هاد المتوسط. هنايا انايا دهنت السنيوات تاعي بالزيت اللي حبيت ندير فارينه باش نطيب هذوك لي ميني بيتزا. انا ندير هكايا بغير بيدي شويه اتان ماشي بزاف. وندير لهم صلصه الطماطم، نديرها شويه تاع الدجاج هكذاك، يكون الزيتون تاعي بزاف كبير. فوالا ندير له شويه زيتون خضر، بنوس، البكلاش، فرomاج. هنايا التزيين حسب الرغبه. هاذيك نديروهم يطيبوا. الوغ بيتزا نسحق. شوفوا كل ما درت الاولانيين درتهم بلا باتي درتها معاكم كانت عطاتني الطعم. اي كتحل هادي بيتزا تاعي. ونقلبوها. وعلاش نقلبوها؟ هي باش تمشي لكم، باش تكمل تتحل. شوفوا شاك فوا تقلبوها شاك فوا تتحل. اللي عندها عائله متوسطه تقدر دير دو فوا هذيك الكيل اللي درتو تاع الفرينه. وانا درت 3 جوست باش نوري لكم كل الكيفيات. هنايا ما بقى يقولكم غير نتلاقاو ان شاء الله في صحن التقديم. هاوليك يا البنات بعد ما طابوا لي سوفلي تاعنا ولي ميني بيتزا تاعنا. هنايا بعجينه وحده درنا بهم لي سوفلي لي ميني بيتزا وبيتزا كبيره. شوفوا الله يبارك. سمحوا لي برك لا بيتزا تاع قبيلات كلاوها على المغرب. دونك طيبت واحده اخرى مي ما درتلهاش الفرomاج غابي من اللور، خليتها هكذاك برك. كاين في العائله كاين اللي يحبوا الفرomاج غابي وكاين اللي ما يحبوش الفرomاج غابي. دونك الدوزيام اللي حنوريها لكم هاوليك لي سوفلي تاعنا. شوفوا نوريكم شحال هشاش. شوفوا فريمون خفاف خفاف فارغين للداخل. ما عندي ما نقول لكم. هذيك لا بيتزا تاعنا الي غروند. بون هذه قلت لكم الاولى كانوا كلاوها دراري، الي غروند. نسيت نوريها لكم. هذيك فريمون لا بات خرجت خير من تاع برا، صحيه، درناها في الدار. هذيك هنايا
درت لها شويه طون، شويه مرقاز، شويه فيان داشي. دونك هاي افيك اون سول بات ديروا كاع الوصفات تاعكم، لي بيتزا، لي ميني بيتزا ولي سوفلي. هكذا ما بقى لي نقول لكم غير شهيتكم ان شاء الله في الجنه، تبقاو على خير والى الملتقى ان شاء الله.